السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bonjour tout le monde. معكم Prof Nabil في فيديو جديد. هاد la vidéo هادي ça va concerner les titres de participation et les titres et valeurs de placement في le chapitre provision. Donc فاش تسالي ان شاء الله هاد la vidéo vous devez avoir donc غادي ناخذ comme exemple هاد l'exercice هذا اللي هو rattrapage 2010. اختاريت هاد غاتخاباج 2010 حيت تقريبا فيه لي كا كاملين اللي ممكن يكونوا في لي تي بي و لي تي في بي، يعني كاع لي زيكريتور. تري بيان. دونك كما قلنا في لا فان دو لا فيديو on doit être capable de compléter le tableau et de faire les écritures relatives au titre de participation et titre de valeur de placement. Donc المعطيات هما هادو عندي لوطا سي دي تي بي، لو نومبر 400، يعني انا شريت j'ai acheté 400 ou 240 من les TVP صورة. البري باش شريت les TP 250 درهم، البري باش شريت les TVP 180 درهم. لو كور au 31/12/2008 شنو كيعني هذا؟ كيعني بلا في داك لو جور ديال لو 31/12/2008 الا مشيت قلبت في لا كوتاسيون بورسيير، يعني البري ديال لي تيتر دياولي في لا بورس دو كازابلانكا غادي نلقاهم دايرين 245 بالنسبه لي تي بي و 178 بالنسبه لي تي في بي. تري بيان. بالنسبه لو كور عاوتاني الا مشينا قلبنا في لو 31/12/2009 البري ديال لي تيتر ديالنا شحال واصل في المارشي بورسي غادي نلقاو 240 بالنسبه للتي بي و 185 بالنسبه لي تي في بي، وكيعطيونا بيان سور المعلومات ديال لا سيسيون. بعت جي فوندو 200 تي بي ب 242 وحده، و جي فوندو 240 تي في بي ب 190 لونيتي. IMSA le 31/12/2009. Très bien. Donc d'abord, on va essayer de remplir le tableau اللي هو l'annexe اللي كيتعطاكم في les examens nationaux. قبل ما نبدا l'annexe نعطيكم واحد لاستوس باش ما تبقاوش تلفوا، سي كو البري دو فونت ولا البري دو سيسيون ما كنخدموش في l'annexe. هاد l'annexe ما كنستعملش هاد البري دو فونت، الوغ كو كنخدم غير لي كور. تري بيان. بالنسبه لي زيكريتور كونطابل كنخدم البري دو فونت وما كنخدمش لو كور. دونك دابا غادي نخدم غير بلو كور بور رومبلير لانيكس. تري بيان. دونك لي تي بي عندي 400 بعت منهم 200، دونك سي دي غادي يكونوا 200 والكونسيرفي داكشي اللي بقى من 400. 400 موان 200 غادي تعطينا 200 نيت. دونك كانوا عندي 400 بعت منهم 200، دونك غادي يبقاو 200. تري بيان. نبداو بلا بروفيزيون القديمه، لونسيان بروفيزيون اللي هي بروفيزيون 2008. شنو غنطبق هاد العلاقه هادي؟ البري داشا موان لو كور فوا الكونتيتي. بيان سور هنا كاين واحد غادي نحاولوا نديرو واحد سميتو. تري بيان. دونك شنو غادي نديرو هنايا؟ غادي نبداو الخدمه ديالنا. دونك بروفيزيون 2008 نطبق العلاقه ديالي هي البري داشا 250 بشحال شاري انا، موان شحال داير في 2008 هو لو كور في 2008. دونك انا الا رديتو البال بحال خاسر في كل وحده 5 درهم 5 درهم. دونك جو في ملتيبليي، انا ما خاسرش غير، ما عنديش غير يونيتي وحده، انا عندي 200. دونك 200 هما اللي في لا لين. دونك شنو كتعني هاد 1000 درهم؟ دونك انا شاك بلا في 2008 بداك الثمن ديال هادوك لي تيتر اللي انا شاري، شاك كون بعت في لو 31/12/2008 كنت غادي نخسر 1000 درهم. دونك هذا غير شك، علاش؟ حيت لا بروفيزيون سي جوست بروبابل. تري بيان. دابا شي حاجه بعناها، الا بعنا شي حاجه ما نبقاش لو دوت، ما غيبقاش الشك، اي دونك ما غاديش تبقى لا بروفيزيون. دونك لا بروفيزيون الله يرضي عليكم ديما لا نوفيل بروفيزيون بالنسبه للسي دي راه ما كتكونش. علاش؟ حيت بعناهم وما بقيناش غنشكو فيهم، سي لوتر كي ليزا اشتي هو اللي غادي يشك في هذاك في دوك لي تيتر اللي عنده. حنايا بعناهم دونك يا با دو دوت، دونك اوتوماتيكمون يا با دو بروفيزيون. نكمل عاوتاني بالنسبه للبروفيزيون ديال 2008 ديال لي كونسيرفي دوك اللي بقاو عندي. دونك 250 باش شاري موان 245 اللي هو لو كور فوا 200 اللي بقاو عندي. دونك شنو غادي يكون عندنا؟ غادي يكون عندنا هو 1000.
دونك 1000 عاوتاني في 2008 دوك اللي بقاو عندي كنت شاك بلا غتمشي ليا 1000 درهم منهم. دونك او توتال كنت شاك من دوك 400 كاملين اللي كانوا عندي كنت شاك بلا غتمشي ليا 2000 درهم منهم. ندوز دابا لي كونسيرفي باقيين عندي. دونك كاينه بروفيزيون نوفيل جديده كاينه حيت باقيين عندي ممكن نشك فيهم. دونك شنو غندير 250 اللي هو البري داشا، ولكن دابا غندير موان لو كور ديال 2009 هذا 240 فوا شحال 200 اللي بقاو عندي. دونك هي 2000. دونك شنو كيعني هاد 2000 هي شحال كنت شاك غادي يمشي ليا في لو 31 12 2009 كون بعت هادوك لي 200 اللي بقاو عندي. تري بيان. نمشي دابا واش عندي دوطاسيون ولا ريبريز. كنت شاك في 1000 وما بقيتش شاك. دونك الا ما بقيتش شاك خاصني داكشي القديم نانوليه، والانولاسيون كما قلنا اون انول باش بلي ريبريز. دونك ديما انولاسيون ديمينيسيون بالريبريز. دونك غادي ندير 1000 جو دوا لانولي ديك القديمه خصني نحيدها. علاش؟ حيت ما بقيتش بعتهم دونك ما بقيتش شاك فيهم. تري بيان. ندوز دابا الثانيه. كنت شاك العام اللي فات في 1000 وليت دابا شاك في 2000 اللي غتمشي ليا 2000 درهم 2000 درهم. دونك هنا خايبه سي اون اوغمونطاسيون دو لا بيرت. دونك بويسك اوغمونطاسيون دونك دوطاسيون وكنسبق هذاك الكبير ديما كنسبق باش ما تخرجش ليا بالموا. دونك لي زيتاب بور سافوار واش عندي دوطاسيون ولا ريبريز. كنشوف واش اشنو وقع لا بروفيزيون، واش تزادت، واش تكونستاتات اول مره كندير دوطاسيون، ولا واش تانولات ولا ديمونيات كندير ريبريز. وبيان سور ديما كنسبق هذاك الكبير باش ما تخرجش ليا الموا هنايا. تري بيان. نمشي دابا لي تي في بي. لي تي في بي كما كتلاحظوا جي اشتي 240 اي جي فوندو لا توتاليتي ديال لي تيتر ديالي اللي هي 240. دونك غنكتب 240 في السي دي بويسك هما سي دي. دونك لا بروفيزيون جديده ما غاتكونش حيت بعتهم. دونك ما كايناش لا بروفيزيون جديده. تري بيان. لا بروفيزيون القديمه غنحسبها عاوتاني. غنشد البري داشا اللي هو 180 هذا موان لو كور اللي عندي 2008. دونك لو كور ديال 2008 هو 178. غادي نقصها 178 و جو في لا ملتيبليي بار لونسومبل دي كونتيتي اللي عندي اللي هما 240. دونك انا في 2008 كنت شاك بلا عندي اون بيرت في لي تي في بي ديالي ب 480. دونك بويس كان عندي لي تي في بي كانت عندي لو دوت ما بقاش عندي في 2009. دونك اوتوماتيكمون غادي تكون اون انولاسيون ديال داكشي القديم لو مونطون ديال 480 وكنكون ساليت لانيكس ديالي. ندوزو دابا لي زيكريتور كونطابل. دونك اول حاجه كندير في لي زيكريتور كونطابل في لي تي بي. دابا نبداو بلي تي بي عاد نمشيو لي تي في بي. بالنسبه لي زيكريتور كونطابل كنمشي نشوف شنو عندي واش دوطاسيون ولا ريبريز. لي تي بي كاين في لا لين الاولى ديال لي سي دي كاينه ريبريز وفي لا لين الثانيه كاينه دوطاسيون. دونك اوتوماتيكمون غادي يكونوا عندي جوج ديال لي زيكريتور وحده دوطاسيون وحده ريبريز. كما قلنا الريبريز كتكون في الكريدي والبروفيزيون بور ديبريسياسيون كيكون في الديبي. الا الدوطاسيون دات ليه الديبي هو كيهبط للكريدي. دونك اوتوماتيكمون شنو غادي ندير؟ غادي نمشي عندي ريبريز ديال 1000 هي هذه غادي نكتبها في ليكريتور ديال الريبريز. عندي دوطاسيون في لي كونسيرفي دونك غادي تكون 1000 درهم فيهم بجوج وكنكون ساليت لي زيكريتور ديال الدوطاسيون وديال الريبريز ديال. ندوزو دابا لي زيكريتور دو سيسيون ديال لي تي بي. دونك نبداو نكملوا لي تي بي عاد ندوزو لي تي في بي. تري بيان. دونك شنو غادي تردوا معايا البال هنايا؟ كما قلنا دابا غنبدا نخدم في هذا البري يونيتير ديال لا سيسيون. غنخدم في لي زيكريتور. الكور ما غنخدمش به. علاش؟ حيت هو كنخدم به غير في لي زانيكس. دونك كما شفتوا كومبليتي لي زيتا دي تيتر ليطا دي تيتر و باسي لي زيكريتور. حنا دابا كنديرو في لا كيسيون الثانيه. دونك البرودوي دو سيسيون يعني شحال بعت، يعني اون ديرام اون فالور اون مونطون شحال بعت. دونك شنو غندير بعت 200 و جو في لا ملتيبليي بار شحال بعتها اللي هو البري دو فونت اللي هي 242. سافا مو دوني 48400. هذا هو ديما البري دو سيسيون كندير فيه البري دو فونت فوا لا كونتيتي فوندو. تري بيان. نمشي دابا لو سيرفيس بانكير. شنو هو هذا لو سيرفيس بانكير؟ هي واحد لا كوميسيون كتاخذها البنكه من هاد البيع وكتكون علاش كتاخذ؟ حيت هي لانترميدير ديال لا فونت، لانترميدير اونتر
حنايا l'entreprise ديالنا وداك l'entreprise اللي بغات تشري لي تيتر. تري بيان. ولا بارتيكولي المهم اللي بغا يشري لي تيتر، المهم راه الانترميدير هي لا بنك. دونك بويسك هي انترميدير يعني خصها تاخذ لا كوميسيون ديالها. هنا كنجيو للمعطيات كنقراو بلا لي زافي دو كريدي بانكير relatifs aux deux sessions comprennent des commissions hors taxe de 2 dirhams. يعني لا بنك غدي معانا جوج ديال الدراهم في كل اكسيون فوندو. دونك شنو غندير جوج je vais la multiplier par 200 ليبات. يعني لا بنك غادي دي معايا 400 درهم في هاد لوبيراسيون دو فونت اللي درت انايا ديال 200 اكسيون. بالنسبه للتي في ا ديما لو طو هو 10%. في لا فيسكاليتي لو طو امبوزابل ديال لي زوبيراسيون بانكير هو 10% ديما. دونك جو في لا ملتيبليي ديك ال 400 داك السيرفيس بانكير جو في لو ملتيبليي بار 10%. دونك سا فا مو دوني 40. شنو كتعني 40 هي شحال دات الدوله من هاد لوبيراسيون دو فونت، و ال 400 شحال دات لا بنك من هاد لوبيراسيون دو فونت. دونك شحال غادي يوصلني انا في الكونت بانكير ديالي، سي كو داكشي اللي بات موان داكشي اللي دات الدوله موان داكشي اللي دات لا بنك. دونك انا غتوصلني 47960. هادشي هو اللي كنكتب في لو كونت بانكير ولا في لو كونت بانكير ديالي. تري بيان. نمشي دابا لا سورتي. لا سورتي النهار الاول les titres de participation, je les ai enregistrés بالprix d'achat في الديبي. دونك دابا بوغ لانولي راه غادي نانوليهم بالبري داشا، غير هو ما غنانوليش ال 400 كامله، غنانولي غير هذيك اللي تباعت يعني غير 200. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ندير البري داشا اللي هو 250 ملتيبليي باغ 200 اللي تباعت. فوالا. وهنا كذلك لا ميم شوز 250 فوا 200 اللي تبعت. دونك ديما في التي بي وفي الفي ان ا اللي هي لا سورتي كندير البري داشا فوا الكونتيتي فوندو، ولكن في البرودوي دو سيسيون كندير البري دو فونت فوا الكونتيتي فوندو. ردوا البال عفاكم في هاد لا فراز هادي اللي هي اوكون اكريتور نا ايتي كونستاتي. هادي راه ديما كدار بوغ لا ريزون دوك لي زيكريتور اللي ما كيكونوش في 31-12، حيت حنا الدرس ديالنا هو لي طرافو دانفونتير. يعني كاع لي زيكريتور كونطابل doivent être comptabilisés au niveau ديال 31-12 de l'année. دونك هاد ليكريتور دو سيسيون بويسك هي كدار لو جور دو لا سيسيون، دونك ما يمكنش ليا نديرها في لي طرافو دانفونتير. دونك باش نديرها خاص ضروري تكون عندي هاد ليكريتور ديال تيقولوا لي بلا الكونطابل راه ما دارهاش. دونك ديك الساعه نقدر نديرها. اما الا ما كانتش هاد لا فراز راه كندير غير لا سورتي بوحدها. وجينيرالمون الا ما لقيتوش هاد لا فراز هادي راه ما كتلقاوش حتى المعلومات ديال السيرفيس بانكير ايتترا، حيت هادي ما كتكونش كاع. الوغ نخدمو دابا لي زيكريتور ديال الدوطاسيون او ديال الريبريز كونسيرنون لي تي في بي. دونك لي تي في بي هما هادو عندي اون ريبريز بوحدها. دونك غادي نخدم على ليكريتور ديال الريبريز وغادي ندير 480 في الديبي وفي الكريدي. بالنسبه للدوطاسيون راها ما كايناش. دونك سي لا ريبريز كي فا اتر enregistrée. Donc la dernière écriture, ça serait la session ديال TVP. في التوتال كاينين 7 ديال لي زيكريتور، 4 في التي بي و3 في التي في بي. تري بيان. دونك غادي نبدا. اول حاجه كما قلت لكم نبداو بالتي في بي. التي في بي شنو غادي ندير؟ هو غناخد البري داشا. عقلوا معايا ديما التي بي ولا التي في بي في ليكريتور في الكريدي راه كندير البري داشا ما كنديرش البري دو فونت. دونك شنو غناخد؟ غندير 180 اللي هو البري داشا فوا شحال بعت 240. فوالا غتكون عندي 43200. دابا غادي نشوف راسي واش انا ربحت ولا خسرت في هاد لوبيراسيون دو فونت ديالي في لي تي في بي. انا je les ai achetés à 180 ou je les ai vendus à 190. donc هذا c'est un produit. donc automatiquement une fois يكون عندكم produit يعني هاد l'écriture ديال لا شارج خصها تحيد هاد لو كونط ديال لا شارج. دونك سوا يكون عندي برودوي سوا تكون عندي اون شارج، سوا رابح سوا خاسر. كاينين دي كا اللي تحطوا في امتحانات وطنيه اللي هي ما رابح ما خاسر، شاري ب 180 وبايع ب 180. هنا ما كيكون لا برودوي لا شارج، حتى وحده فيهم ما كتكون. دونك انا بغيت نحسب الرباح. الرباح انا بعت ب 190
وانا شاري ب 180. دونك الا لاحظتوا معايا انا رابح 10 دراهم في كل تيتر وانا جي فوندو 240 تيتر. دونك في التوتال جي غانيي 2400 dirhams. Très bien. نمشيو للسيرفيس عاوتاني 2 dirhams pour le titre vendu. 2 dirhams fois 240 titres vendus. La banque غتاخد comme commission 480. دابا ليطا غتاخد 480 فوا 10%. دونك في التوتال غادي تاخد 48 درهم. شنو غندير دابا داكشي اللي غادي يوصلني للكونط بانكير ديالي؟ بيان سور داكشي باش شريت زائد داكشي اللي ربحت موان سيرفيس بانكير، داكشي اللي دات البنكه، موان داكشي اللي دات ليطا كوم تي في ا، وبيان سور غادي توصلني للكونط بانكير ديالي 45072. دونك كنكون ساليت هاد ليكزارسيس. في لي فيديو جايين غندير معكم دوطخ اكزارسيس، غنحاول ندير واحد 5 ولا 6 ديال لي زيكزارسيس كونسيرنون لي تي بي لي تي في بي. دونك abonnez-vous la chaîne ou faites des likes باش تطلع لدوطخ بيرسون ويستافدوا كاملين. دونك جو vous souhaite bon courage. الله يسر الامور، الله يوفق.